انا انسان ما عندي الزهر، je suis pas de chance، انا ما عنديش زهر، انا même في الكبده نلقى العظم، هذه باينه. على كل حال انت دوكا ديدين كي يكون عندك شغل صباح ربي très important، لازم ترقد في الليل، ترقد كيما كاع صاجي، نرقد زعما نرقدوا كيما يقولوا في الوقت، ماشي 12 تاع الليل، 1 تاع الصباح، نرقدوا على 10 هكذا منا يا سيدي معليش. انا هذاك النهار ما قدرتش نرقد في الليل، هذاك النهار ما قدرتش نرقد في الليل parce que حنا في الجزائر عندنا عفسه très importante اللي تلقاها في الليل، هذه الاولى اللي ما تخليكش ترقد، surtout في السخانه، surtout تسمى في الصيف. غدوه ان شاء الله عندي شغل très important، لازم نرقد بكري. ما قدرتش نرقد بكري parce que كاين ناموس، عباك بلي ناموس تاع l'Europe والناموس تاع الدنيا ماشي كيف كيف. Parce que الناموس تاع l'Europe تحسب تقول شي سنتي في ودنك، عباك تترشق. من ناموس تاع الجزائر تقول شي la sonnette تاع الحبس يا خو، على كل حال mais bon. Alors هذاك بالسي باش رقد، قاعد نتقلب منا نتقلب منا نتقلب منا، ارقد c'est bon. انا لقيت l'éveil تاعي خويا ديدين 7:30، 7:30 لقيت l'éveil تاعي. وال réveil تاعي problème يمشي ب électricité، فهمت؟ يمشي ب électricité، ما تروح électricité تردت، فهمت؟ Alors رقد تيتو قدامنا، راني راقد بلا بلا بلا، راح électricité صاحبي، راح électricité، راح. ما تنساش بلي انا ما عنديش زهر. راح électricité، راح électricité. نتصبح ربي نط كانت 8 8 وربع، رحت شفت الساعة كان لقيتها 8 8 وربع، قلت ها بالك problème في الساعه. رحت التليفون déjà لقيتها 8 صح 8 وربع، من paniqué رحت direct la salle de bain، رحت نجري درت صابون في وجهي، حليت العين ما كاش العين، ماغت ما كاش العين، رحت direct نجري الكوزينه، هذه تفكرتها صارت لي، رحت direct نجري الكوزينه، فتحت فريجيدير، حكمت قرعه باردة تحرق وجهي، تحرق عيني، تخلي الماء في عيني وتصرالي واش صرالي. رحت نجري direct للبيتي، بدلت حوايجي هكا et tout قدامنا، خرجت نجري قاعد نحوس على المفتاح باش تاع الدار باش نغلقها ونروح. Alors خليت الدار مفتوحة وخرجت، خرجت هبطت نجري. كانت 8:30، لحقت l'étage الاول، تلاقيت مع خالتي ياسمينه تاع ال troisième. هذه خالتي ياسمينه تاع ال troisième من الجور اللي يقضيو صباح ربي، tu vois، الجور اللي يقضيو صباح ربي، اللي تلقى تجيب الطوماطيش البطاطا قدام الناس. Alors تلاقيت بها، يا وليدي يرحم بابك طلع لي القضية، بصح يما راني مزروب، يا وليدي يرحم بابك. جبت لي كاع الامراض اللي عندها، عرق لاسه، السكر، la tension، عين بنين، عين نعجه. على كل حال رفدتهم حطيتهم قدام بابا وهبط نجري. هذه يا الله اكبر، هبط نجري غير لحقت الباب تاع الباطيمه ويضحك، تلاقيت مع جارنا ناسم. ايه bon ديدين فيصل رضا رضوان، ربي خلق الراجل وربي خلق المراة، mais في la population algérienne هاد الايامات انا نشوفوا هذاك الجور تاع الرجال اللي ولاو ما على بالناش est-ce que رجال est-ce que نساء. Tu m'as compris. هذا صاحبي ناسم ما الجور ماشي صاحبي، استغفر الله يا ربي، ماشي صاحبي، جارنا هذا. جارنا كي تشوفه صباح ربي تقول شفتك كحل. هذه الاولى. سيتني انا كي كنت هابط في الدروج سيتني فيتيه ما قدرتش، حكمني bonsoir عبدو، يا نسيم يا خواني مقلق يا خواني retard. عبدو s'il te plaît يا خو مانيش مليح والله ماني مليح. انا كي دار لي هاد الوقفة استغفرت استغفرت سيتني فيتيه يا نسيم ولا غاني مش قال لي عبدو s'il te plaît نحكي لك وش يا خاول نحكي غاول راني مزروب. عبدو تعرفوا بوعلام وش به؟ قال لي je demande le divorce. استغفرت مليح، شفت فيه بخزره مشي شابه وهربت نجري، رحت direct la gare تاع train باش نركب train باش نروح شغل très important اللي عندي. On est bien d'accord؟ On est bien d'accord؟ Ça va. Alors رحت la gare تاع ال train، عباك باللي في الجزائر ولا جا train الا ما رحم ربي، راك شايف. رحت la gare تاع ال train حطيتها وقاعد نستنى، قاعد نستنى نستنى نستنى. عباك بلي في l'Europe يا خو الله يبارك اوروبا تسمى مطورين، 1 minute جات train، 2 minutes جات train، ما يخليش كاع الشعب يستنى. كاش. Mais في الجزائر خو حطيتها انا نستنى نستنى نستنى، تفكرت لها جدتي قالت لي اسمع عباك بلي غمض عينيك عاود تفتحها يجوز الوقت، كاع جزنا عليها. انا غمضت عيني عاود فتحتها ما جاش الوقت، غمضت عيني عاود فتحتها ما جاش الوقت، زدت غمضت عيني malheureusement داتني عيني. هذا ال problème، داتني عيني خويا نسيم وقعد النوم قعدت النوم قعدت النوم بلي لحقت الشغل هذاك وفريتها وعجبني الحال وبزاف وانتيك وخلوي. حتى عباك باللي حنا في ال train شت la sonnette تاع ال train هذاك، انت راك في شامانه تسنى مزيان تسمعوا هذاك تاع تخشي ودخل conteneur باب، تخشي ودخل بابور، راك شايف. Alors هو جاي مزيان وغضني سنيت قدامنا. Bon جا train، ركبت train، رحت لل station، حبست في ال station اللي راني رايح ليها. انا شتا خويا ديدين، شتا انا عندي واحد الشغل، واحد البلاصه، لازم نحكم طاكسي من la gare تاع train هذيك البلاصه. Tu vois، ركب طاكسي. طب حب طاكسي، ركب طاكسي تو قدامنا كان شوية circulation، parce que في الجزائر ما كاش circulation في الصباح، راك شايف، parce que كانت شحال؟ كانت الساعة 29 هكاك، والله ما نكذب عليك. على كل حال، alors ركبت هذاك الطاكسي، عباك بلي taxieur تاع الجزائر تعرفهم يهضروا بزاف، وفي كاع les sujets، كاع les sujets. ايه، بدا يهدر على ال football، ما خلى football، ما خلى ال hand، ما خلى التنس، ما خلى قريده، قاعد يهدر. عباك باللي الرايس هذاك ماهوش مليح هذاك يا خو، والله غير ما درنا عبا يا خو، بدلوه. انا تشوكيت يهدر على الرايس، انا انسان انا رايس مبولح يا خو، ماهوش مليح و ماهوش مليح، ويبدلوا، جيبوا شوشي، جيبوا حليلوزيتش، جيبوا صالحي، جيبوا بايجا، سبحان الله ولا العظيم. وبدا يهدر لي على الثقافه، قال لي شت صويله، هضر على ريفكا يا خو، قال له بلي انت ماشي talent كذا منه، ما ديرش معايا الفيلم. بدا يهدر وبعد قاعد غير يهدر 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 حتى وصلت للموقع اللي راني رايح له. راك شايف الموقع اللي راني رايح له، اولا وصلت retard، ثانيا غير وصلت بلا panique هذيك خويا ديدينو، رحت نجري direct la réception، دخلت direct بلا ما سقسيت حتى واحد، دخلت direct قعدت في la salle d'attente، راني نستنى parce que كان يجي النهار، راك شايف خويا ديدين، عرضوني النهار باش نديرو هذيك face à face comédie. اه يا برافو مالا. مازال مازال عرضوني النهار face à face comédie، راك شايف، على بالي معاكم. قاعد نستنى في la salle d'attente، دخل لي هذاك l'agent، انا كنت ندير les selfies parce que انا معروف في انستغرام، ندير بزاف les stories، راك شايف، قاعد ندير سيلفي، دخل لي قاعد اسمع يا شكل يا خو، ما راني ندير les stories، ما صورش يا خو، c'est interdit يا خو، بصح ماشي مانيش زعما نقول عفسه ماشي مليحه، راني نصور بك يا خو، c'est interdit يا خو، هذه لازم responsable تاعي يكون معاك. شفت فيها مليح، استغفرت، انا قاعد عيط لي رضوان، جا ديدين، جا بيسا، وراني معاكم لهنا. Et puis bravo. Merci pour Ça fait plaisir, bravo. Yo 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 yo. Oui, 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 oui. Attends, attends. حبيت. Oui. كي نطلع ما تنساش نحي ليزار. واش من ليزار؟ نكشف المسطور. D'accord، ايا صحة. مليحة. صحة. يا فيصل، فيصل، كنت شباب شويه. شكون فيصل؟ فيصل او اسمه نبيل، نبيل، كنت شباب شوية نبيل. Bon، ماش نحكي على سكتش، نحكي على شعري كي كان ضايع. لا لا، عباك jamais بدلت اسمي في حياتي، بصح عجبني فيصل. كون نقول لك اش عيط لك صافي فيصل plaisir. Parce que واحد فيصل صغير بزاف يا. اه d'accord، عم بات لي فيصل mignon. ربي يخليك. الو نسيم، الو نسيم، هيا vas-y هيا. خلوي نجوزو لل deuxième. هيا بابايا. نبيل، راك prêt خاي؟ Oui, bien sûr. نجوزو عند بنادم سنان بريزونتيك، l'un des humoristes اللي يحشم. اللي يحشمو بزاف. اللي جاي تقول شي حبه من الفاي تاع 3005 هذيك مستاسيونيا. Un maximum de bruit pour mon frère. دينا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بنا عندكم ومرحبا بكم عندنا. ناس نقدم نشرة تاع 8، l'essentiel انا كيما كاع les Algériens نرقد من 4 ل 4، ديسيديت نجوز نهار من 8 تاع الصباح، normal كيما كاع les Algériens نوض على 8. انا مع اللي جيت نايض فطنت، فتحت عيني نلقى العجوز موجدت لي تمر، حليب، حاشية حمراء ومقص، تحسب راح ندش ديال 2001. ايا ما التم خزرت فيها مليح وقلت لها نوعدكم تسلموها في اجل محدوده، كون زدنا شوية بك نعين بابا النايب تاعي، ما لا كون طولنا نمسح كلش يعني. واو واو. L'essentiel انا لتما هبطت لحقت القهوه، مع اللي دخلت القهوة عندي بزاف ما شعلت 8، شو واحد السيد الله يبارك ما نهدرش، قعد نشوف فيه يتعوق قدام سيدو يدير له هكا، قعد غير نشوف يدير له. قعدت نشوف، انا رحت ليه سقسيته، قلت له واش راك دير؟ قال لي، قلت له عطيني قهوة ثقيله، ثلاث مغارف، ثلاث فراشط سكر وزوج حبات مقرون. ثم انا قلت c'est quoi ça، ما باليش كاع، قلت ها لازم نخرج ما نريحش لهنا. قلت معليش نخرج، مثلا les hebdos dédicace نبي لا هاي. ثم قلت لازم نخرج، انا ما خرجت الحومه نكبر صاحبي اسلام، ingénieur d'état في dragage، عنده société حلها له البارح dragage، تحب يجي يقريك ديدين normal. هو شفتو يشوف المراة جايزه، شوف حبيبنا يوجد ال position تاعو يدير هكا، ما عندوش قالها، قالها صباح الرطوبه، عزبه ولا مخطوبه؟ خزرت فيه دارت له صباح الجفاف، راجلي حفاف. ايا قلت انا c'est bon، كملت مشيت لقيت صاحبي الحفاف، دخلت عنده، صح صاحبي حفاف ماشي تاع راجلها، شا دخلت عنده. قالت ريحت معاك، شايف ديدينو؟ انا ما اللي ريحت قدام من هيك. قال لي نجي نضرب ساندويتش ونجي. حنطلع في الحسابات يضرب ساندويتش. قلت هذا يضرب ساندويتش باش يعيطوا له ساندويتش، باك عنده la taille تاع تاكوس. قلت بالك انايا. ثم جا واحد سيد خزر فيا، دار لي حبيبي ضربني تحفة في tondeuse برك، في tondeuse نخدعو بها. درت له حفره في راسو، قلت له حبيبي عباك قلت لك حفره تاع بن عكنون في راسك. قلت ما يا خويا دمي يسيل قدامي، قلت لازم ندير سبيطه. درت سبيطه. انا مع اللي دخلت نلقى l'agent يهضر مع السيد، يا les hommes يا شايف واش بيك يا. قال له la tension، طلعت لي la tension. يا les hommes يا حبيبي عباك واش دير، لازم تروح عند شوف، روح عند نبيل قول له بعثني ديدينو، دير له اسمه قلع رايب برك يا خو، قلع البن يطلع لك يا، طلع لك la tension ما تلتالهاش كاع يا خطيك يا. انا تما قلت له ورا الطبيب، قال لي دوك يجي طلع الدلالة بيع شوية les poumons برك. انا في اسمه يا راني ندير لهنا انا، واش جابني لهاد السبيطار؟ تما واش قال لي ذاك l'agent يا خو، شبيه هذا وشبيه راسو برك مفتوح، دير له القهوة دير له القهوة. انا تم décidé ت ندور للسيد اللي كان معايا، واش نقول له حبيبي؟ قلت له اصبر يجي القدرون نغلق، اصبر يجي القدرون نغلق الحفرة اللي في راسك يا. ما عليناش، كملنا مشينا هبطت الحومه يا، هبطت الحومه نشوف سيد حاكم تليفون ديدينو ويدير هكا يعوج في روحه يعصر في روحه، شوف بنا يعصر في روحه مع الغنية ويعصر يعصر يعصر روحه في الغنية هكا.